ماتت زوجته فحولها إلى طاولة في منزله. القصة لأصحاب القلوب القوية فقط. جيف هو رجل أمريكي من أريزونا عمره 32 سنة. ماتت زوجته لوسي البالغة من العمر 29 عام بسبب مرض خلقي في القلب، وكانت آخر كلماتها لزوجها: سنلتقي في الجنة. لكن لم تخفف هذه الكلمات مصابه وتعزيه. أثناء جنازتها قرر جيف أن يصطحب لوسي للمنزل، فأخذ الإذن من السلطات بالاحتفاظ بجثتها داخل منزله. وافقت السلطات على طلبه رغم غرابة الأمر. يقول جيف: أنا أفضل الاحتفاظ بلوسي على أن تكون في حفرة 7 أقدام فقط، لقد كانت ذو روح مرحة وتحب الحياة، لذلك قررت الاحتفاظ بها على شكل طاولة أزين بها منزلي، طاولة القهوة. اشترى جيف نوعية خاصة من الزجاج واستعان بخبراء لمنع تعفن الجسم الميت، ويقول: لقد كلفني ذلك قرابة 6000 دولار، لكن الأمر يستحق ذلك، يكفيني أنها تلازمني حين أستحي قهوتي. بعض المقربين من جيف امتنعوا عن زيارته لما كانوا يشعرون به من رعب، أما البعض الآخر وهم المقربين منه لم يقاطعوه واستمروا بالتواصل معه، بل إن بعضهم لم يكتفي بالزيارة فقط، بل يعلقون بأنها قطعة أثاث فريدة. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله على نعمة الإسلام.